حرصا على التكوين والتحسيس بدور الفن السابع وحركيته في التربية والتهذيب، نظم النادي السينمائي لمدينة إيموزار كندر الدورة 13 لمهرجان سينما الشعوب، دورة جاءت لتكريس لغة التحاور والانفتاح على الشعوب المختلفة عن طريق التبادل الثقافي واستعمال لغة الزمن الحاضر السينما، مثلما جاءت لطرح سؤال: ماذا أعطى هذا الفعل السينمائي لمدينة التراث الثقافي الأمازيغي الأصيل إيموزار كندر؟ والمهرجان أعطى فرصة للشباب المنطقة للانخراط في العمل السينمائي، أعطى فرصة للشباب للاقتراب أكثر من الصناعة الفيلمية السينمائية المغربية، أعطاه المجال للاقتراب من نجوم الشاشة المغاربية ولكن أيضا الدولية، أعطاه فرصة للتكوين في المجال السينمائي، لإخراج أفلام، للتصوير، للمونتاج، بمشاركة وبتأطير جزء كبير بتأطير أطر من داخل المغرب ولكن أيضا من خارجها. المهرجان انفتح في حفله الافتتاحي على الكلمات المرحبة والشاكرة، مثلما سطرت الخطوط العريضة للتصور العام لأنشطة المهرجان المتمثلة بالأساس في التكوينات والأوراش التقنية التي يشرف عليها فريق من التقنيين الفرنسيين ممثل لمهرجان تروفيل السينمائي. Nous sommes pour la troisième année consécutive à Émozère pour préparer des laboratoires de création. C'est-à-dire que nous venons avec des professionnels du cinéma, du matériel, que nous prêtons aux habitants, enfin à tous ceux qui viennent au laboratoire, qui ont des projets de faire des films. Donc le premier jour, on écoute les projets. Et puis après, on découpe, on voit ce qui est réalisable. Et puis voilà, on lance des équipes avec le matériel. Et voilà. Nous, on va faire une dizaine de films, a priori, seront diffusés demain sur la place du village. تكريم الدورة خصص للناقد السينمائي المغربي بوبكر الحيحي كالتفاتة اعتراف بعطاءاته في الكتابة والنقد ومساهماته في تأطير العشرات من الأوراش السينمائية الخاصة بكتابة السيناريو. طبعا هي إحدى اللحظات السعيدة في مسار أي ناقد سينمائي، لأن تكريم الناقد السينمائي يشكل اعترافا بالمجهودات التي غالبا ما تكون في الظل ولا ينتبه إليها أحد. فكتابة المقالات السينمائية والكتب السينمائية هي ليست بالمسألة الهينة، فهي تتطلب طبعا المشاهدة، بالإضافة إلى هذا تتطلب اختصاص جزء مهم من وقت الناقد ليخرج بمقال سينمائي حول الفيلم. أنا جد سعيد بهذا التكريم أو هذا الاحتفاء، وممتن كثيرا للأصدقاء بالنادي السينمائي بإيموزار كندر المنظمين لمهرجان سينما الشعوب. لجنة تحكيم الدورة تشكلت من 4 أسماء فنية مغربية وأجنبية برئاسة الناقد السينمائي محمد باكريم، لجنة جاءت لتفصل القول في أفلام المسابقة الرسمية والمساهمة في تطور الفعل السينمائي الشبابي المغربي. مسرور جدا لحضوري هنا في مهرجان الشعوب، وبالتالي اكتشاف جديد لمهرجان يعني نقولوا مغاربي جديد، لأنه كل فرصة تكون عندنا باش نكتشف مهرجان جديد هو فرصة جديدة لتشجيع السينما أولا الفن السابع كفن، وأيضا السينما المغاربي، واكتشاف أفلام أخرى وسينمات أخرى. أنت عارف أنه المغرب تتقاسم مع الجزائر العروبة والإسلام، لكن تتقاسم أيضا الأمازيغية، وهي مهمة جدا للتواصل بين الشعبين والتواصل بين البلدين. سلم علي زربالي شتي لي بعدا الهدفه ديالي عايش طيب ما يديرش كتخرج. العروض الفيلمية للدورة
تنوعت وتوزعت بين أفلام داخل المسابقة الرسمية، حيث تبارى 16 فيلما روائيا قصيرا من توقيع مخرجين شباب، وأفلام خارج المسابقة ضمن فقرات أهمها فقرة بانوراما الفيلم المغربي الطويل. حضوري في المهرجان في مدينة صغيرة كيف حضوري في مهرجان في مدينة كبيرة أو مدينة عملاقة كيف كنقولوا، لأن الحضور في المهرجانات هو لو كانت الظروف تسنح لكان واجبا علينا نحن الفنانات والفنانين أن يكون حضورنا واجب في جميع المهرجانات، وذلك لسبب واحد وهو مواكبة المسيرة السينمائية ومواكبة الإبداعات المخرجين ومواكبة ملي تنقول المسيرة يعني بغينا نقول يعني فين وصلات السينما المغربية، فين وصلات الإبداعات ديالهم، فين المستوى ديالهم، واش ترقى أو لا، يعني احنا خصنا دائما نكونوا مواكبين لهاد الناس. الدرس السينمائي للدورة قدمه السيد جوناثان أولبرو المسؤول الفني لمهرجان إيدولان الفرنسي، مهرجان يشتغل على العلاقات الحاصلة بين السينما والفلسفة في كل الأبعاد، خاصة منها الفكرية والجمالية. Le lien entre philosophie et cinéma, donc c'était je dirais la coloration est plus importante sur la philo que sur le cinéma, au sens le cinéma peut illustrer de la philosophie, mais bien plus que cela, par la création cinématographique, je pense qu'on peut aller vers comment dire, une démarche en fait de réflexion sur la maîtrise des concepts philosophiques et sur justement tout un tas de choses pertinentes sur le regard porté sur le monde et la compréhension justement de ce monde qui nous entoure. Voilà un petit peu pour les liens qui associent finalement philosophie et cinéma au sein de notre festival à Eidolon. ندوة الدورة المركزية جاءت حول موضوع اللغة السينمائية في الفيلم المغربي، قراءات في الفيلم الأمازيغي، حيث كان الهدف هو البحث في المادة الشكلية أو اللغوية في السينما المغربية، باعتبارها مكوناً أساسياً في إنتاج معنى الفيلم وجماليته، إلى جانب المادة الموضوعاتية أو المضمون. أهمية ديال هذه الندوة اللي جات في إطار مهرجان ديال إيموزار هي أنها طرحت واحد الإشكالية عميقة كتعلق بلغة السينما في الفيلم كيف كيعكسها الفيلم الأمازيغي، وهو واحد الموضوع اللي هيمن في الحقيقة على النقاشات ديال السنوات الأخيرة حول الفيلم الأمازيغي، اللي هو عرف واحد الطفرة كمية ونوعية فيما يتعلق بهذا الجانب. كان الفيلم الأمازيغي كيهيمن عليه الحوار باللغة الطبيعية، وكان عبارة عن حلقة مصورة، إلى ما قلنا شيء نوع من الدراما الشعبية اللي هي مصورة. الآن بدينا كنشوفوا جيل جديد اللي هو كيشتغل على لغة السينما، كيشتغل على الحركة ديال الكاميرا، إدارة الممثلين، الرموز الثقافية في الصورة كيفاش كيتم التوظيف ديالها، بمعنى كيفاش الفيلم كيتكلم بدون اللغة الطبيعية. وهذه الخطوة هذه هي جديدة في الواقع بالنسبة للفيلم الأمازيغي اللي كيلتحق بالمسار ديال الفيلم المغربي عامة وكذلك الفيلم الدولي، وكيبان هذا من خلال النجاح اللي بدا كيحقق الفيلم الأمازيغي في المهرجانات الدولية. كيبان كذلك في البداية ديال النقد السينمائي أمازيغي اللي بدا كيلفت الانتباه للجوانب التقنية، لأن كان كيهيمن على الفيلم الأمازيغي واحد النقاش تيماتي اللي كيهضر على المضامين أكثر مما كيتكلم على التقنيات والجماليات.
حفل اختتام المهرجان جاء وجيزاً ومنتصراً لمعاني الاحتفال بالأفلام المتبارية ضمن المسابقة الرسمية، خاصة منها الأفلام الفائزة. جوائز الدورة جاءت على الشكل التالي: تنويه خاص بفيلم التفاحة للشاب مراد العباري، ورقصة الموت لعتيق العقال. اول حاجه كنشكر هذا المهرجان سينما الشعوب، عطاني واحد الفرصه مهمه كاستفاده وكلقاء مع مخرجين ومع اساتذه كبار. استفدت كثير في الاخطاء ديالي الفيلم، رغم انه تنويه ولكن بحد ذاته راه شرف كبير بالنسبه لي. بمجرد انك تدوز مع 15 فيلم هذيك هي الجائزه الكبرى بالنسبه لي، وكنتمنى ان شاء الله من هنا قدام تكون شي اعمال اخرى جيده اتمنى. جائزة الجمهور فيلم أمازيغي لمصطفى الكوش. جائزة أحسن تصوير عادت لفيلم انكسار لحسين بوصابر. الجائزة هي عبارة عن شكر ليكيب تكنيك كاملة اللي خدمت على الفيلم، يعني وكنبغي نشكر ليكيب اللي ضامنات معايا، وهي ايضا شكر للمعهد المتخصص في مهن السينما بورزازات. جائزة أحسن تثمين لثقافة شعب منحت لفيلم سباق الأمل ليوسف غريش. جائزة لجنة التحكيم فاز بها فيلم بلوكوفوبي لإدريس بوسرحان. التتويج بالنسبة لي يمثل شيء يشجعني على الاستمرارية. الاستمرارية هي التتويج كيخليك تستمر في إنتاج الأفلام، تبقى لصيق بالميدان. الجائزة الكبرى للمهرجان حصل عليها فيلم الانتظار في 3 مشاهد للمخرج عبد الإله زيراط. مستوى هذه الدورة نقولوا بأنه كان متنوع، الأفلام كانت متنوعة، تجارب متنوعة، أشكال متنوعة، تجريب أشكال في الكتابة وفي الإخراج. يمكن القول على أن هناك إرهاصات سينمائية جميلة، سينما المستقبل إن صح التعبير، لأنه لاحظنا بأن المخرجين الشباب يعني اعتمدوا آليات التكنولوجيا الحديثة. مثلا أن فيلم من الأفلام المتوجة اعتمد تقنية السمارت فون، أنه صور فيلم بالسمارت فون، ولذلك يمكن الحديث عن سينما المستقبل، يعني آليات التقنية الجديدة التي يمكن استعمالها في سينما المستقبل. وهذا كيبين على أنه الشباب بدأوا يتمثلون آليات الخطاب السينمائي. رجع الدار الله يهديك. انت غادي تران انا بابا، رجع الدار الله يهديك. وتران ولكن تسناني تران انا، تسناني تران كيتسناني يا صاحبي.